الفقط هو يخدم الانسان بالمعقول باش يوصل. سميتي نقي سعيد، 46 سنه، كنخدم في domaine السياحه، في domaine touristique. مرحبا. شنو هي السعادة بالنسبة لك؟ السعادة هي راحة البال. صافي. صافي، هي راحة البال. الا كان راحة البال راه كاين كلشي، والصحيحه هي احسن السعادة هو la santé، راحة البال هي l'essentiel في الحياه. 36 سنه، من التسعينات وانا فيها. وعاجبك الحال في ورزازات؟ بزاف، ماشي غير شويه، بزاف. شي نصيحة تقدر تعطيها لاي واحد، سواء كتعرفو سواء ما كتعرفوش؟ النصيحة اللي بغيت نقولها اي واحد هو يخدم الانسان بالمعقول باش يوصل، حيد من راسو من العكز ويخدم ويوصل. ولا كنتي داير شي حاجة في دماغك غتوصل لها باي طريقه، ولكن خصو يكون المعقول. الا ما كانش المعقول ما غاديش توصل. المرافقة ديال السومه ما تخرجش شي حاجة زوينه. هذه علاش ندمت في حياتي كاملة. شي حلم كان عندك فاش كنتي صغير؟ الحلم ديالي هو ملي كنت صغير، كان عندي الحلم ديالي هو ندير شي projet، وانا غادي ان شاء الله وغادي نوصل ليه ان شاء الله بحول الله. واللي ندير شي حاجة اللي هي نخدم فيها libre، مثلا غير liberté ما يتحكمش فيها الانسان، ندير شي حاجة ديال البيع والشراء تكون نفسي نخدم فيها راسي. شكرا السي سعيد. ماشي مشكل، مرحبا. تحياتي، تبارك الله عليك.